اليوم نحن جينا قدام المحكمة، المفروض نحن نواصلوا اعتصامنا قدام دارنا من أجل المطالبة في حق السكن، من أجل المطالبة في حقنا في دارنا، من أجل المطالبة بحقنا أنه يكون عندنا تواجد في المدينة. اسمي رانيا مجدو، عمري 37، قريت فلسفة ودراسات نظرية. هذه دار جدتي مامتي اللي هي هذه l'abuela، la grande. تربيت لهنا، واحد نارسي عمارة ريانا، حومة المرشي. عشت حياتي كلها هنا. بعد 70 سنة، معناها قد presque 70 سنة، مامتي elle a été expulsée من دارها، معناها خرجوها au bout de الوقت هذاك الكل بالقوة العامة. جاو 6 متاع الصباح ساعة، معناها ما تعداش، وفيهم الكراهبة كان راهو فيهم واقفين، معناها جيش، معناها pour 3 نساء وزوز رجال. خاطر فما واحد شراها وما علمناش، و apparemment عاود باعها وما علمناش، والمنطقة الكل يحبوا يردوها حوانت، معناها c'est plus lucratif que عائلة تعيش فيها، معناها حوانت وبيروات الفوق des sociétés تاع ال start-up و les métiers libéraux وهكا. هذا ماما تعمل في العصبان في الكوجينة. هذه أنا بالنواع. هذا تور الأولاد. هذا عيد ميلاد وجدي. مهدي انت معاهم؟ لا، أنا وجدي وخديجة وأنا. هذايا عم بشير راجل مولات الدار الثاني، هززني أنا متصور بي. جار مولات الدار هذايا. نحن عاملين اعتصام خاطر نعتقدوا اللي عندنا الحق في المدينة والحق في السكن. نحن عاملين اعتصام باش ندافعوا على حقنا، c'est simple que ça. معناها هذايا نعتبروه agression حتى كان مش قانونيا، خاطر القانون مش نحن، معناها القانون لا، القانون عملوه الناس باش يخدموا مصالحهم به. السلطات ما تفاعلتش معنا، السلطات انا دخلت لها، انا دخلت للوالي اليوم اقترح يخلص لها 3 mois de loyer. اليوم قال اللي هو هذه آلية في الولاية، اما اللي اقترحوا المرة الأولى هو كان لزم وناس الخير ونخلصهم من جيبي. هذيك تحت déjà طلع بلاص اللي من غاد، هذيك الزرقاء. هذه عاد كبير فيهم كانوا ديار نتاع des juifs tunisiens. ذكر دار جارتنا مدام ايفون، خلط عليها صغيرة مدام ايفون. كنا الدار هذيا دع ومسيبه هكا، فيها جنينة كبيرة، فيها كلب زاد. نجيو نهزو التوت، وانا كانت بنتهم صاحبتي، ما نعرفش هما عوضوهم ولا ما عوضوهمش، ولا en tout cas خرجوا يسكنوا، مازلت نراها وهاو شات بناء في بلاصتها. معناها bien sûr ينجم يحط لك شوية قرمود اخضر وشوية باش يقول لك كل لعبه نتاع تراث وحداثه وحاجه نذكرها ملي انا صغيرة. السهريات قدام الباب، الناس تسهر قدام الباب، تتعدى، نمشيو شري glace، نمشي المنتزه، شوف هذاك، شوف هذا، حمام عروسه يتحدى في الليل، فرغوا صلاة العيد. العيد الكبير، تشوشيت الروس، tout ça va disparaître. الدنيا هي العباد اللي فيها، راه فهمت؟ Le monde c'est nous. كيف باش تفرخها من هذاك باش تولي فيها اللي يقدم في ال service واللي يشري في ال service ويتعدي وكا في الحكاية. مشكلتي في طريقة التبديل اللي ماشي في استراتيجي اللي ما عندهاش حياة الناس، حياة les classes populaires ما عندهاش فيها قيمة، لا يلعبوا فيها دور، معناها ils subissent حاجة تهبط عليهم، معناها فهمت؟ لا يقرروها ولا عندهم valeur في وسطها. دولة من قبل الثورة، من اللي تخلقت عمرها ما خمت في les classes populaires، حتى في les plans تاع ال logement social، les logements فهمت؟ ديما c'était adressé aux populations solvables، اللي عنده باش يخلص. او كأنت تعرفها تو مثلا تلقى بلاصات الاذاعه، ديار الضباط، نعرفوها نحن الحكاية، حتى الحياة تنجم تتسمى هكاكا فهمت؟ قاعدين نشوفوا فيه في تونس العاصمة، في البلاد العربي، قاعدين نشوفوا فيه هنا، قاعدين نشوفوا فيه في برشا بلايص اخرين. معناها الغاية هي انه المدن هذيا تولي مساحات نتاع تتعدى منها تقضي قضية، ديما يلزمك affairé occupé، تتعدى تقضي في قضية فهمت؟ ولا عندك حاجة باش تعملها، شوف محامي ولا les classes sociales ما عادش يعيشوا مع بعضهم façon كيف ما الغنيين يمشيو les quartiers نتاع الغنيين، ولا les populations modestes البسطاء ولا يمشيو les quartiers نتاع الزواوله. و bien sûr هذايا يؤدي اللي المرفق العمومي لا هو هذا كيف كيف لا هذا كيف كيف. معناها نحن كي نقولوا mixité نتاع المدن هذوما الطبقية اللي كيف ما قلت قبل نمشيو فرد مكتب، معناها بعد باش تولي تلقى مكتب الفقراء، مكتب الغنيين، سبيطار كيف كيف، في الدار زاد الداخل.